ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. متنسوش تعملنا لايك وسبسكرايب وتفعلوا لنا الجرس. احنا طبعا احنا ادمنا المحشي على الكانون، ادمناه خلاص. مبقاش فيه مره نعمل فيها محشي الا لما نطلع نسويه على الكانون. طعمه خرافه خرافه، يعني فعلا في فرق ما بين تسويته على الكانون وتسويته على البوتاجاز. احنا دلوقتي سقيناه اهوت، بس وريتكم وانا بسقيه، وريتكم هو بيغلي كده على الكانون. اتمتعوا بالمنظر وبحلاوته. وعملنا كمان محشي كرنب، شوفوا شكله تحفه تحفه ما شاء الله بجد. يعني نفسي بجد تدوقوا طعمه. في اختلاف كبير فعلا ما بين الكانون والبوتاجاز. ورحنا جايبين شويه ملوخيه خضراء، طبعا ما ينفعش محشي من غير ملوخيه خضراء. احنا عملنا الوصفات دي معاكم قبل كده، مرضتش اجيب تفاصيل قوي. اختصرت بس التسوية وان انا بسقي وتخريط الملوخية. احنا عملنا معاكم قبل كده عشان بس ما تزهقوش مننا، لكن احنا بس بنوريكم المنظر تتمتعوا بيه، والحاجات دي قد ايه حلوة قوي وممتعة، والقعدة اصلا فوق كده جميلة كده. انا بقى خلاص على وشك ان انا قربت اخلصها. ايوه كده، هنا عملتها، حطيتها على الكانون بقى تغلي. هجهز لها الطشه بتاعتها. ريحتها تجنن بجد، يعني تخلي اللي مش عايز ياكل ياكل. طبعا انتوا عارفين الملوخيه وجمالها وريحتها لما الطشه بتحصل بقى. انا بقلبها عشان التومه لسه ما اتحمرتش معايا، بحب احمرها قوي. بحبش التومه تبقى بيضه ولا شبه قريب من الابيض، بحبها تبقى متحمره بقى ذهبيه كده حلوه. هنا بطشها اهو. الريحه بقى دلوقتي يعني في الوقت ده طلعت جميله جميله جميله، اللي هو ايه، خلاص الواحد ما بيقدرش، بيبقى لازم يدوقها الاول قبل ما يغرف. هنا بقى اتفرجوا بقى على جمال المحشي بقى، ونزل كده سخن مولع من على الكانون، وبنقلبه. جميل جميل جميل، ما شاء الله ما شاء الله، بجد بجد طعمه لذيذ قوي قوي قوي. ولو انت شبعتي وخلاص خلصتي بتبقي عايزه تكملي تاني، اللي هو خلاص انا شبعت، لا بس كملي تاني. انا بقى الملوخيه جميله، وبص ليها عرق حلو قوي ازاي. احلى حاجه في الملوخيه كده بقى. احنا غرفنا وخلصنا، وده الشكل النهائي. متنسوش تعملوا لنا لايك وسبسكرايب وتفعلوا لنا الجرس، واستنونا في فيديو جديد.